في ساعة معينة في اليوم لو صحيت فيها دماغك بيشتغل بطريقة مختلفة تماما عن أي وقت تاني. مش كلام تحفيزي فاضي، ده اسمه إيقاع بيولوجي وموجود جوه كل خلية في جسمك من غير ما تحس بيه. خلينا نبدأ من الأساس. جسمك فيه ساعة داخلية دقيقة جدا بتتحكم في كل حاجة: درجة حرارتك، هرموناتك، مستوى تركيزك، وحتى مزاجك. الساعة دي مش تقريبية، هي مضبوطة على أول ضوء الصبح. لما ضوء الشمس بيوصل عينك الصبح بدري بيبعت إشارة مباشرة لجزء صغير في مخك اسمه النواة فوق التصالبية، وده بيبدأ يظبط كل الهرمونات في جسمك على أساس الوقت ده. الباحثة جيل بوليتس من اسم النوم في هارفارد وجدت إن أول ساعة بعد ما تصحى فيها ارتفاع طبيعي في هرمون الكورتيزول اسمه استجابة الاستيقاظ. الهرمون ده مش الهرمون اللي بيسبب التوتر، هو نفسه اللي بيديك طاقة ووضوح ذهني في أول ساعات اليوم. المشكلة إن لو صحيت متأخر أو صحيت في وقت غير منتظم كل يوم، الارتفاع ده بيحصل في وقت غلط وساعتك الداخلية كلها بتتلخبط. وده مش بس إحساس. في دراسة نشرتها جامعة تكساس تابعت أكتر من 800 طالب جامعي، ولقت إن اللي بيصحوا بدري وبيبدأوا يومهم قبل الساعة 7 معدلاتهم الدراسية كانت أعلى بشكل واضح من اللي بيصحوا متأخر، حتى لو نفس عدد ساعات النوم بالظبط. الفرق مش في عدد الساعات، الفرق في توقيتها بالنسبة للضوء الطبيعي. ليه بالظبط الصبح تحديدا؟ الباحث ماثيو ووكر مؤلف كتاب ليه ننام بيوضح إن دماغك في الساعات الأولى من الصبح بيكون في أعلى مستوى من التركيز العميق. مفيش إشعارات، مفيش ضوضاء، مفيش مقاطعات. العقل الواعي بيكون صافي قبل ما يتحمل بأعباء اليوم كله. الهدوء ده مش صدفة، هو نتيجة مباشرة لطريقة تصميم الدماغ نفسه. الغريب إن الفكرة دي مش اكتشاف حديث خالص. حضارات وثقافات كتير من قديم الزمن كانت بتربط الاستيقاظ المبكر بالإنتاجية والصفاء الذهني قبل ما يكون في أي علم أعصاب يشرح السبب. زي ما لو الإنسان كان حاسس بالفطرة إن في الوقت ده حاجة مختلفة حتى قبل ما يعرف ليه. بس في نقطة مهمة هنا: الاستيقاظ المبكر لوحده مش كافي لو مسبوق بنوم قليل أو غير منتظم. الباحثة كريستين نايت لقت إن الانتظام هو العامل الأهم أكتر من عدد الساعات نفسها. يعني لو نمت وصحيت في نفس الميعاد كل يوم، حتى لو الساعات أقل شوية، جسمك هيتعامل معاها أحسن من نوم كتير في مواعيد متقلبة. وده بيوريك حاجة مهمة عن الجسم البشري: مش كل حاجة كويسة معناها أكتر. أحيانا الفايدة الحقيقية في الانتظام والاتساق مش في الكمية. جسمك مش عايز عشوائية، عايز نظام يقدر يتوقعه. فالمرة الجاية اللي هتفكر فيها تصحى بدري مش هتكون بس بتقاوم كسلك، انت بتماشي ايقاع بيولوجي متأصل فيك من ملايين السنين بيقولك ان اول ساعات الصبح هي انقى وقت في يومك، سواء استخدمته للتركيز او للهدوء او لاي حاجة مهمة عندك. الجسم مش بيكذب، وساعته الداخلية بتنتظرك كل يوم، سواء استجبت ليها او لا.